السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في زيكسون. نكملو على لا سيري نتاع اس كيو ال. دونك غنشوفو لا فورم جينيرال نتاع لا كلوز سيليكت. دونك كيفاش نديرو ديك سيليكت. دونك نشوفو اون جينيرال. دونك ديجا لي شوز اللي شفنا سي كو عندنا سيليكت، نديرو سيليكت فروم، نديرو سيليكت كوم سا، تنديرو فروم ليست دي طابل. وابخي تكون عندنا وير الا بغينا نديرو دي كواليفيكاسيون ولا دي كونديسيون، اوكي، دي ريستريكسيون، عندي دي ريستريكسيون. دونك بالنسبه لسيليكت او نيفو د سيليكت هاد البارتي تنحطو سي سا لا سانتاكس اون جينيرال، تنحطو اون ليست داتريبيو ou d'expression. Donc هنا c'est select c'est pour faire la sélection, ok. Donc après ça تنحددو from liste des tableaux ou vue. Donc حيت كاينين encore des vues مازال ما درناش لي فيو. دونك بالنسبه ici دونك نحطو لي طابلو، هادوك لي طابلو اللي عندنا. باغ اكزومبل عندنا ici كليون برودوي ولا فونت. و ابري ça عندنا وير. بالنسبه لوير تنديرو لي كواليفيكاسيون سيتادير لي كونديسيون، هادوك لي كونديسيون تاع لي ريستريكسيون. دونك فوالا. ابري تنجيو تنديرو جروب باي. الا عندنا الا بغينا نديرو دي جروب تنستعملو جروب باي. وهنا تنحددو هادوك لي زاتريبيو اللي كيديروا لي جروب. باغ اكزومبل نحددو لي جروب بار ديبارتمون، نحددو لي جروب بار سميتو بار هاديك لا مارك دو برودوي. دونك هنا نحددو لا مارك دي برودوي، نحسبو شحال من برودوي دو ميم مارك باغ اكزومبل et ainsi de suite. دونك اون بو انكور فيغ هاد هافين. اوكي بالنسبه لهافين اش قلنا بالنسبه اللي درنا بالنسبه لهذيك هافين، قلنا بالناس بلي تنديرو دي كواليفيكاسيون دو جروب. يعني ملي نديرو هاد جروب باي بلوس يكونوا عندنا هذيك لي فونكسيون ديال هذوك لي فونكسيون دو سوماسيون. باسكو ملي غنديرو جروب باي غنحسبو شي حاجه، زعما نشوفو كومبيان دو برودوي دو ميم كونتيتي. هذيك كومبيان غنستعملو ديك لا فونكسيون سام، نديرو لا سوم. دونك ici هنا هادوك لي جروب الا بغينا نطبقوا عليهم واحد الكونديسيون بحال هاد وير اللي كنا تنديرو على لي زاتريبيو، دابا خصنا نستعملو هافين. باسكو هافين هي تتخدم على لي جروب، اوكي، تدير دي ريستريكسيون على لي جروب ماشي على لي زاتريبيو. دونك دابا غنجيو عاوتاني دونك نديرو اوردر باي في الاخر، نديرو اوردر باي. بالنسبه للاوردر باي قلنا تنديرو بها لوردونونس ولا سميتو تنديرو لوردر، واش من الكبير للصغير ولا من الصغير للكبير. فوالا. دونك هنا عندنا اسوندون ديسوندون، هادو هما لي موكلي اللي تنستعملو. هذا سي اسوندون سيتادير طالع، وديسوندون نازل يعني من الكبير للصغير. دونك وهنا اوسي هاد لو موكلي ممكن نزيدوه ديستينكت، هذا باش نديرو ما يكونش عندنا دي دوبلون. يعني الا عندنا واحد غادي افيشي غير واحد. دونك الا عندنا مثلا دو زونغيسترومون عندهم لي ميم انفورماسيون غا افيشي غير اون سول فوا، ما غا افيشيش دو فوا الا درنا هاد ديستينكت. دونك هنا درناها اونطخ هاد لي كروشي باسكو تتكون احنا اللي تنشوفوا واش نزيدوها ولا ما نزيدوهاش، اوكي. دونك الا ما درناهاش سافا مارشي هاد لا روكيت وتا هادو. دونك باغ ديفو تيكون اسوندون، دونك ممكن تزيدها دير اسوندون ولا دير ديسوندون. ملي تشوف هادي في لا سانتاكس سا فو دير او. دونك هذا هو لا سانتاكس اون جينيرال. ايسي تي افيشي هاد لو روج باسكو ما درناش لي ليست، هنا غير تنشرحوا لا سانتاكس. دونك توجور عندنا سي سا لوردر. الا بغيت تستعمل كلشي هاد لي كلوز il faut les utiliser في هاد l'ordre. donc نديرو select from where group by having order by. donc هنا غنديرو select نديرو where على لي زاتريبيو، وهادوك لي زاتريبيو اللي دونك شاك انريجسترومون تنشوفو هادوك لاتريبيو ديالو اسكيل ريبون لواحد الكواليفيكاسيون بعدا، عاد غنحطوه في الجروب، اوكي، نحطوه في هاد الجروب. وفي هاد الجروب عاوتاني ملي نساليو داك الحساب دو غروبمون باغ اكزومبل نديرو لا سوم دي برودوي دو مارك اي بي ام ولا شي حاجه كوم سا، غنجيو نشوفو باغ اكزومبل ديك لا سوم واش سوبيريور ا 5، اوكي. نزيدو ان كونديسيون هنا
واش supérieur à 5. عاد نجيو ici نديرو order by، نديرو من الكبير للصغير. هذيك لا مارك اللي عندها le plus grand quantité vers la marque اللي عندها le minimum de quantité. Donc ça c'est exemple de requête. On a ici un autre exemple. Donc on a donné les numéros, les prix, les marques et la quantité maximum vendue de tous les produits Sony ou Apple, dont la quantité totale vendue est supérieure à 2 et dont les quantités vendues sont supérieures à 1. Donc qu'est-ce qu'on voit ici? On voit que la sélection, on cherche avec les numéros de produits, c'est-à-dire avec ID produits, on cherche le prix et on cherche la marque. Donc c'est ça la sélection. Donc voilà, on va la sélection les derniers. Plus la quantité maximum vendue de tous les produits. La quantité maximum vendue de tous les produits. Donc il y a quantité maximum vendue, c'est ça. Il va être égal à quoi? Il va être égal à max vente point quantité. Ok? Donc après ça, de tous les produits Sony et Apple. Donc Sony et Apple c'est la marque. La marque égale Sony et Apple. يعني غتكون واحد la restriction. Ok? Donc ici il y a la restriction. Ok? Donc on va ici Sony. Donc parce que j'ai changé, on va Sony et Apple. Ok? La marque Sony et Apple. Donc il y a la restriction. Dont il a dit au cœur, dont la quantité totale vendue est supérieure à 2 et dont la quantité vendue sont supérieures à 1. Donc le premier bêta, comment on va faire? Donc avec la quantité totale vendue, c'est ça la quantité totale vendue, c'est donc c'est une avec la quantité totale vendue. Et on dire la somme. La quantité totale c'est la somme. Ok? Parce que on a plusieurs produits. Donc ici on va faire la somme de la quantité totale. Donc la somme de la quantité totale ou la condition. L'autre condition, c'est les quantités vendues sont supérieures à 1. C'est pas la quantité totale, c'est la quantité, ça fait la quantité de chaque produit. Donc, ok, ici au niveau de la restriction. Donc, la restriction, donc ici, on a la table produit ou la table vente. Qu'est-ce qu'on prend? On prend la condition, ça c'est pour la jointure, ok? Ça c'est pour la jointure, la condition de jointure. Après ça, dans cette condition, je connais c'est Adam. Ou après, on a la quantité vendue. C'est que je l'ai sélectionné, ou avec la ligne, qu'on a le produit, la quantité vendue supérieure à 1. C'est le produit d'abord, mais on a le groupe by. Donc, les salines, il faut grouper. Parce que ici, on veut la quantité totale vendue est supérieure à 2. Donc, la quantité totale, c'est le groupement. Le groupement récolte selon le produit, le prix et la marque. Ok? Donc, voilà. Donc, on a le produit. Ça, c'est un produit unique. C'est un prix unique. Peut-être la marque unique. Ok? Donc, on cherche شحال من produit بعنا من هاد la marque. Ok? Donc ونحسبوا فوالا باسكو نقدروا نلقاو في ديك لا طابل، نقدروا نلقاو البرودوي 1 اللي عنده ان تيل بري اون تيل مارك. اوكي، نقدروا نلقاوه بليزيور فوا. اوكي، باسكو درنا لا جوانتور. دونك لوغسكون في لا جوانتور حتى يكون عندنا في لا طابل برودوي، في هاد لا طابل برودوي تيكون عندنا ايدي برودوي تيكون لي بريمير، مي في لا فونت راه ما تيكونش لي بريمير، تيكون هو سي كلي étranger، يعني يقدر يتعاود، يعني يكون عندنا plusieurs produits plusieurs ventes de produits 1.
يعني يكون عندنا 1 يكون عندنا في الايد دي كليون يكون عندنا 1 وفي الايد دي برودوي 1 ونمشيو عاوتاني للسطر الثاني يكون عندنا في الايد دي كليون جوج وبالنسبه للبرودوي واحد. يعني تو لي كليون الى عندنا 4 لي كليون باغ اكزومبل ils ont acheté le produit 1 غيكون عندنا 1 1 2 1 3 1 فهادوك لي دو بروميي كولون. دونك فوالا دونك ici غيكون عندنا واحد ريبيتيسيون ديال هاد الايد دي برودوي. اوكي و بويسكو البرودوي عنده لو ميم بري غيبقى حتى هذا ميم بري ولا مارك ديالو غتبقى ميم مارك. دونك يعني غنغروبيو سولون هادشي. اوكي دونك ici on peut grouper seulement selon les aides des produits. هنا زدنا لو بري وزدنا لا مارك مي on peut grouper selon هاد لو برودوي صافي بلا ما نزيدو كاع هادو باسكو توجور الا كان عندنا البرودوي والبري والمارك فين تيكون في لا طابل البرودوي هما دونك المارك البرودوي. دونك يعني شاك ليني تيكون اونيك دونك بلا ما نزيدو كاع هادو. اوكي مي نخليوها هكا. دونك ملي نديرو بعدا هذيك الجروب باي شاك برودوي تنشوفو دابا شحال من كونتيتي جي فوندو كونتيتي توتال جي فوندو من هذاك لو برودوي وخصها تكون سوبيريور هادو. دونك دابا هافين كيما شفنا ايسي تتكون ابري جروب باي عاد غتستعمل هافين وفي لا كونديسيون ديالها تيكون دوك لي فونكسيون. دونك نديرو وحده من هادوك لي فونكسيون فوالا. دونك نشوفو واش عطاتنا هاد لا روكيت. دونك فوالا كيما نشوفو ايسي كتعطينا لا روكيت. دونك باش يبان لينا دونك نمشيو لي برودوي ونمشيو لي فونت فوالا. دونك ici عندنا بالنسبه لهادشي اللي عطاتنا لا روكيت سي كو قالت لك بالنسبه للبرودوي 1 اللي عنده البري 50 والمارك ابل دونك الكونتيتي فوندو ديالو هي جوج. وبالنسبه للبرودوي 2 اللي هو هكا البرودوي درنا 3 فونت. دونك الا جينا للبرودوي دونك بالنسبه لي برودوي عندنا 1 2 3 4 هادو هما لي برودوي مع لي زانفورماسيون ديالهم. كما قلت لكم ديجا البرودوي 1 عنده هادشي دونك الا درنا جروب باي مع هذا سا مارش زدنا هادو سا مارش. دونك وعندنا لي فونت بالنسبه لي فونت اش عندنا بالنسبه لايد دي برودوي عندنا البرودوي 1 ها هو شفتوه راه 1 1 وبالنسبه للكليون تيتبدل. دونك هنا درنا دو فونت بالنسبه للبروميي برودوي وبالنسبه للكونتيتي عندنا سي 2 اوكي عندنا هاد لي دو يعني جوج وبالنسبه للبرودوي 2 عندنا هنا 3 بالنسبه للبرودوي 3 عندنا اون سول فونت بالنسبه للكونتيتي. دونك الا جينا لهاد البارتي جينا وحسبنا قلنا خصنا جينا مع لي الا مشينا معنا هكا مع لي كونديسيون. دونك غنجيو قلنا بالنسبه لا فونت الكونتيتي دو فونت خصها تكون سوبيريور ا 1. اوكي هادو كلهم سوبيريور ا 1 الاولى. دونك هذا ما غناخدوش هاد البرودوي 3 ما غيكونش غنديرو اكسكلو. دونك ما كاينش عندنا ديجا اكسكلو. غنمشيو ابري سا خصنا نديرو جروب باي على هاد البرودوي. دونك يعني راه بحال درنا جروب باي هذا ايدي برودوي. دونك يعني غنجي ندير غيكون عندنا 1 وغنجمعو هادو بجوج غيكون عندنا ايسي 4 اوكي بلس 2 وغتكون عندنا ايسي 3 صافي حيت النيت فيها ديجا 3. دونك هذا اللي تيتعاود 1 غنجمعوهم بجوج ويعطينا 4 اوكي. ملي يعطينا 4 دونك حيت هذه اللي غدير غنجمعوهم ابري غنشوفو واش هذيك لا سوم اي سوبيريور ا 2 وي قلنا هذا غيعطينا 4 هذا وهذا حيت عندهم 1 غيتجمعوا يعطينا 4 وبالنسبه لهذا كاين غير واحد النيت غتكون فيه 3. دونك دابا هادو بجوج سي سوبيريور ستريكتومون ا 2 دونك اون فالي بروندر هما خديناهم فوالا خدينا هذا سا اي سا. دونك ici il faut qu'il soit 4 دونك عطانا 2 سي ماكس هنا سي ماكس ما عندنا ما تنافيشيوش ديك الصوم. اوكي نافيشيو الصوم باش تبان لينا
ok. هو تيافيشي دابا الماكس. دونك اون فا افيشي انكور هادي. الا افيشينا هادي دابا. ok. Est-ce que j'ai sélectionné quelque chose de plus? Fonte, quantité, non. Voilà, voilà. Et on a maintenant 4. Donc, avec la quantité, c'est 4. وهنا بالنسبة لهاديك الماكس فوقاش تاخد الماكس. إلا جانا دونك الماكس تيمشي لهاديك الكونتيتي فوندو و تاخد الماكس فيهم. Donc il a pris 2, il faut prendre 3. Donc pourquoi il a pris 2? Ok. Il a dit c'est pour chaque produit تاخد le max. Ok. On a ici c'est 2, on a ici c'est 3. Ok. Max de quantité parce que نقدروا نديروا دي فونت هنا بالنسبه لهذا الميم برودوي. اوكي عندنا 1 نقدروا نلقاو هنا 2 ونقدروا نلقاو هنا 1 مي عندنا ici 2 دونك غياخد 2. دونك كان عندنا مثلا 3 في واحد فيهم غياخد 3. دونك سي سا. دونك ici comme j'ai déjà dit تيجمع هادوك لي دو في لا سوم. هادي سي توتال كونتيتي توتال هادي. وبالنسبه لهادي سي لو ماكس le max de quantité vendue. Donc voilà. Donc c'est ça la réponse ديال هادي. وكما تتشوفوا في السيليكت جينيرال سي سا لوردر. تنديروا بعدا لي جوانتور اللي عندنا لي جوانتور ainsi de suite. تنديروا لي ريستريكسيون. voilà c'est ça les restrictions اللي عندنا. et après ça نديروا جروب باي. لا بغينا نديروا جروب باي في لا فان تنديرو هافين باسكو هافين تتكون تتخدم على دوك لي داكشي اللي عطاتنا جروب باي و سور لي فونكسيون. وهنا ممكن نزيدو اوردر باي وات هاد الصم. اوكي اوردر باي نسميوه واحد واخا نحسبو هنا 1 2 3 4 5 6. نشوفو واش غتخدم بلي شيفر. اوردر باي 6 فوالا. دونك ملي تنديرو 6 يعني اوردر باي هاد لو ديرني. اوكي. وهنا نديرو ديسوندون. الا درنا ديسوندون غيقلبها على بجوج. اوكي غتكون ديك 4 عاوتاني الفوق ويكون الاخر لتحت. اوكي فوالا كما تتشوفوا تيسبق هذا عاد تيدير الاخر. درتي ascendant هي par défaut تيسبق 3 و تيخلي 4 الاخر. فوالا دونك سي سا لا فورم جينيرال نتاع select. دونك فوالا سي سا بور هاد لا سيري دو فيديو. دونك ما عرفت واش درنا ديجا لا سوبريسيون اي تو سا. دونك بالنسبه لا سوبريسيون سي سامبل تنديرو دروب تيبل. إلا بغينا نمسحو شي طابلو تنديرو دروب تيبل فونت باغ اكزومبل فونت. هادي غتمسح لينا لا طابلو. فوالا دونك مي ايسي دونك سي سا بور سيت سيري. دونك ابخي ان شاء الله ملي نسالي لا سيري ديال لونغاج سي اي لونغاج سي بلاس بلاس دونك غنشوف ندير لي اس كي ال مي دو شيك برودوي دو باز دو دوني. كاين عندنا مثلا ماي اس كي ال هنا راه هاد لو سيستيم باش خدام انا سي ماي اس كي ال ورك بنش. دونك هذا تتمشي تدير كومون انستالي ماي اس كي ال. اوكي تتمشي لهداك الماي اس كي ال انستالر. اوكي تتانستالي كلشي وتتقلب على ماي اس كي ال ورك بنش حتى هي تتانستاليها. الا ما تانستالاتش معاها ديريكتومون وتتبقى تخدم بهذا لو لوجيسيال حتى نتا الا بغيتي. كاين اونكور دوطخ لوجيسيال كاين ماي بي اتش بي ماي ادمين اي انسي دو سويت. دونك هنا اش غنديرو دونك ملي غنسالي كيما قلت لكم سي و سي بلاس بلاس غندير ماي اس كي ال. هادشي اللي درنا دابا حنا درنا اس كيو ال ما درناش زعما ان برودوي بحد ذاته درنا اس كيو ال دونك اون جينيرال.
دونك غنديرو لو برودوي ماي اس كي ال، نديرو بوستغريس اس كي ال، نديرو سميتها اس كيو ال لايت فوالا و اوراكل. هادو اللي غنديرو جو بونس. وكاين حتى اس كيو ال سيرفر ان شاء الله الا لقينا الوقت نديرو حتى هو اس كيو ال سيرفر، هذا ديال مايكروسوفت. دونك كنديرو عليهم زعما سي كوا لي ديفيرونس، ماشي غتكون شي سلسله كبيره مي غنشوفو هادوك لي ديفيرونس في شاك سميتو في شاك برودوي. دونك فوالا سي سا. بون كوراج تو الموند، et ما تبخلوش علينا بواحد جيم سبسكرايب وبارطاجيو مع صحابكم، et à bientôt ان شاء الله.